30. 30,000 هذا سعر. بعده صغير. ابو مريم 10 ترى تلقى. اليف حلو. ما بالك يعني. اقول اليف حلو. اي اليف. مالته شنو مالته؟ شنو مالته؟ ها بيش هذا حجي؟ 150. 150؟ ايش بيه ضده؟ ليش هذني؟ زود؟ واحد. هاي واحد ب 350. اليفات؟ طبعا. ايه جابوه علي لي. ليش طالع؟ يريد يصعد على الكاميرا. 350 عبد. لا ضربه جرعة من عنده جرعة لا تخلي. يحب يعض. قرقوش هاي والله كلها نيشي. خشبه صغيرة ماكو. خشبه خليها قرض طبيعي. راح يشيت عليه. راح يشيت يريد ياكله. درجة الكبر طلعها. راح يشيت. هاي صعد فوق. هذا واحد ب 5000 بلبل. 5000 دينار. 25. ها؟ 25. هاي 25. شنو؟ نيبالي. نيبالي. كرة صغيرة. لا لا ليش هاي؟ ليش هاي؟ 200. 200,000. ليش؟ ب 15,000. ليش تعال سولف؟ هذول ب 20 زود. يعني كلهن 150. هاي شو اسمه؟ شو اسمه هاي؟ كوجن. كوجن هاي. كوجن blue. كوجن شنو؟ كوجن blue. كوجن blue هذا. 45. هذا شنو؟ هو يسوي قص قص. ليش هذول؟ اظن احسب لك اياهن 50 زود. 50؟ هذول عويلي اسمه. 50 هذول الزوج. يقول طيور نادرة. هذا ب 17. ولا استك. اي هاي زوايا حديد مالته. استاد. جراره، قول له هاي جراره بي. هاي جراره بي. قول له معلب صاج هذا مال الاكل. معلب صاج مال الاكل. والله رزق. هذا كيلو ب3 فراوله. جينا ما عندك وحده حطها البلاوي. شلون سعرها؟ 25 هذا. شلون سعره؟ يعني 70. 70,000 هذا. ها شو اسعاره؟ هذا ب5، هذا ب8، جواب 20. هذا ب5 وهذا ب8. هذا جواب كبير ب20. ها شلون سعره؟ 30. هاي ب30,000. هاي طير شلون سعره؟ هاي صار 150، صار عليك 150. هاي طيره درة. جبت 45 زوج على 7 من ديالي. زوج 7. 600,000 هذا. 5 ل 6. بين 6 وبين 5. هاي ترى ماكو، الجعفر ماكو، قليلات كلش الجعفر. ناس كلهم بالمجال. والله ترى هو يعني اغلى من الكاسكو. قديش هذا؟ 80؟ 80,000 هذا أليف. قناة سهيلة تي اي صالحية صالحية. اي صحيح. انا متابع. ادري. منو؟ منو؟ ايه منو؟ الله يساعدك قلبي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. راسك راسك راسك. تعال تبرص على حبيبي. اصعد اصعد حبيبي. خايف هذا، خايف على لا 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 يا خايف. اصعد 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 تعال. اصعد حبيبي اصعد اصعد. راسك راسك راسك. عندي واحد ما في المنطقة ورا ساعتين بس حتى وحش وصار لي. السلام عليكم. راسك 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 بابا. فوق راسك كذا، راسك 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 فوق. راسك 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 راسك. طيب التيم والله. ليش هاي؟ 100. هاي نتيه؟ قبولها بيش. 12 بعد المرة. عمي 200. 200,000. شو اسعارهم؟ واحد 400 عمي. 100؟ 400 الواحد. لا زوج 400. زوج 400. شو اسمه هذا؟ هذا ب5 ورقات جيرمن. هذا راسه كبير يصير. هاي شلون سعره؟ هاي سعره 300. هاي شلون سعرها؟ هاي 7 اوراق. شو وقت ما تريد تفوت قول لي انا. سيزار. هذا ما ينفع تبيع. هم شمير غير زباين من الجماعة. ماطور خارجي هواي السمك بدون ماطور يعيش فيها. ثاني علاقة كبيرة حق أمير هاي شلون اخذها؟ يعني كرتونة؟ هاي ب 25 مال سمك. والله ببلاش. وحط لك هاي السمكة اللي شو اسمه؟ والفارغه بيش ب 15. اكو صغار. انواع اشكال. سعره ب 20 هذا. هذا سعره 550. ليش هذا الكوكب؟ هذول الزوج ب 40 سوريات؟ سوريات هذول. هذا باعوا هذا مثل كعكوله عنده بشعره. هو هذاك 45. هاي الدجاجة ايش قد احبها، كل اسبوع القاها هنا. مسكينة. هاي ب 50,000. با احمد. هاي 35. هاي الدجاجة. هاي ببلاش خالد. الله وديك. هذا الزواج ب 75 ديك ودجاجة. سعره 350 هذا الزوج. تسعين ألف هذا. 100,000 هذا سعره 100. هذا ب 30,000. شو اسمه هذا؟ بالوني. ها؟ بالوني. هذا بالوني. حلاب حلاب. حلاب حلاب. شو سعره هذا؟ 30. ليش؟ هسه عرفت القصة مال الولد ليش يقصون شعرهم ثاري على من ورا هذا المدير. نعش خطير. سعره ب 45. هاي دجاجه مال عرق. قبل شوي سويت فيديو بس ما راح انزله على اليوتيوب، راح انزله على الفيسبوك. راح ادز لكم رابط وشوفوه. شوفوا ايش راح تسوي هاي مصيبة. زوج ب 15. حق كل ايام. هذا 60 رايد. 60؟ هاي 60,000. هاي جريد النخل. بس يخليك الشارع يغني انا اللي هذا جريد النخل. شنو ما سلمت عليه عود؟ شنو عليه؟ هل ميجي الو والله ما تسوق شنو ذني خطية، ذني مو مال صيد. هاي طيور مهاجرة. طار فلانجو. لك انت مو تعاملنا انا. جرب.